Yo guys، معاكم دلمور في فيديو جديدة، واليوم باش نحكيو على back to school في تونس. اول نهار في القراية، الناس الكل محلاها وكلها متوحشة بعضها وكلها تفدلك وكلها لابسة حوايج العيد. ما فهمتش انا، نتصل لبس حوايج العيد ولا يعطيهلك سيف غزرة كينك قتلت والديه. ليه؟ والمشكلة اللي ظاهرين حوايج عيد، مش كل يوم الواحد يجي لابس tenue quand même. وفازة أخرى نعملوها احنا البنات، كي تمشي الطفلة تسلها نظف الدوارة ولا كليت اللحم ولا هذيك وقتها سبة. أول حاجة قبل ما تعمل الحكاية ذي لازمك احتياط تلبس combinaison عساك اللي تنجم تجيك في وجهك. ثاني حاجة، الطفلة ذيك باش تولي végétarienne وتترينا وعاملة ريجيم. نرجعوا لكلي لبس tenue، هذاك باش يعديلك جمعة كاملة يعاود في نفس ال tenue كل يوم، نفسها هي بيدها، يجي بها في الصباح يروح بها في العشية، قبل ما تصير التحولات الغريبة. نفس السيد هذاك نفسه راه نفسه باش يولي متشرد. كيفاش باش يولي متشرد؟ اول حاجة ال pull باش يولي مريول الخلعه، ثاني حاجة السروال هذاك الموهر من زارا ما نعرفش عليهم منين يشريو باش يولي شورت، ثالث حاجة صباط يولي شلاكه، ساعات يولي سبادري وناتل. تولي تقول سبحان الله كيفاش الشخص هذا ولا هكا. توا عندي 3 سنين نقرا في lycée وفما حاجة التوا ما نجمت نفهمها، نص ورقة بالله. توا اسمي ولقبي OK متفاهمين، تحب تعرف اسمي ولقبي ça va، هذيا متفاهمين فيها. المعدل السنوي نتاع العام اللي فات زاده ça va، تحب تعرف ال niveau. اما خدمة بابا، حتى بابا مهندس ولا فلاح ولا نجار ولا لحام، انتي شي يهمك؟ شي معناها شنو اللي باش تفيدك؟ باش تقريني انا ولا باش تقري والدي؟ donc راهو فما حاجات ما تتسالش بين prof وتلميذ. راهو الغلط مش فينا كهو، راهو انتوما كل عام عندكم discours حافظينه وتعاودوا لنا فيه. محلبه الحكاية ظاهره اللي انتوما حافظين discours، حتى كان جا discours باهي، احنا discours يشهيك في القراية، ال discours يشهيك في ال matière هذيك بلغه اخرى. مرحبا بكم les enfants، معاكم مدام بوطابلة، Je suis votre prof de colonisation. السنة راهو عام كاسح برشا، mais ne vous inquiétez pas، أنا j'ai une méthode très spéciale ما تلقاوها عند حتى prof آخر. تسألوا les autres classes على مدام بوطابلة تو تشوفوا شي يقولوا لكم. ال citation تاعي اللي نمشي بيها عام كامل مع مدام بوطابلة: الشعرات مخبلة والعام يتعدى كله هبلة. X D D D D D D D D D. Bon، قبل ما تخرجوا ما تنسيوش باش تعملوا subscribe لو كان عجبتكم الفيديو، like لو كان عجبتكم الفيديو زاده، تقولوا لنا كان عندكم des profs spéciaux كيفي انا في les commentaires. Merci، وان شاء الله ديما ملمومين، ان شاء الله ديما communauté واحده، نقصد classe واحده.